ما تهتز لسنكم يا عرب مو عيب، تهتز لسنكم يا ما تهتز لسنكم يا عرب مو عيب، تغضون النظر وعيونكم وكحة، وكحة جفوفكم صافحت شف جلاد، مدري بيا زمان عقولكم تصحى. وسخة قلوبكم ما نفع بيها اللوم، ما نفع بيها اللوم، ما غزر وياكم زادنا وملحة، ما تهتز لسنكم يا عرب مو عيب، يا عرب مو عيب، تغضون النظر وعيونكم وكحة، وكحة جفوفكم صافحت شف جلاد، مدري بيا زمان عقولكم تصحى. وسخة قلوبكم، وسخة قلوبكم ما نفع بيها اللوم، ما نفع بيها اللوم، ما غزر وياكم زادنا وملحة، عدنا احنا الدخيل، عدنا احنا الدخيل يأمن ويرتاح، عكسنا للدخل بجفوفكم ذبحة، تبين نعم بيكم حوبة الشبان، هم ينجل الليل وينكشف صبحة، تبين نعم بيكم حوبة الشبان، هم ينجل الليل وينكشف صبحة، تمثلون بجثث رضع وشيب وشاب، شوهتوا الإسلام وديننا وسمحة، من مصابة مزذبلن عيون الليل، عيون الليل، عيون الليل، بوجوه الثكالة ما بقت فرحة، من دم الضحايا انصبغ وجه الماي، وجه الماي، وجه الماي، بدجلة بيا ذنب شباننا مطفحة، هاي ام الشهيد التاني بنها يعود، تعاين والعيون على الدرب شبحة، يبين الباع، يبين الباع، يبين الباع هالخل امهات تنوح، يجي وقت الحساب ودمهم، يجي وقت الحساب ودمهم يفضحه. للشاعر علاء الماجدي. تم التسجيل والمونتاج في استوديوهات إذاعة الوعد من الناصرية لعام 2016.